ضيفتنا الجميلة الفنانة ست رفل، نورت البصرة بين اهلك وديرتك، طال عمرك ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم، منورة بكم باهلها وناسها. رمضان كريم عليك. رمضان كريم عليكم، كل عام وانتم بخير. من عواد ان شاء الله. تسلم. اشكرك. شلون تشوفين اجواء البصرة؟ والله الدنيا بصره. الدنيا بصره، الله يحفظك. الله يسلمك. اريد فد كلمة للبصره. يعني انا اول شيء اشكرهم اهل البصرة، لان انا كلش احبهم. فقبلت هم يحبونك. والله اموت عليهم انا. الله يسلمك. اموت عليهم، انا قدمت عمل كامل بصراوي، يعني حكيت اللهجة البصراويه. اللهجة البصراويه. فدوه. فدوه لك. الله يحفظك ان شاء الله، ونورتي، حياك الله. اشكرك اشكرك. طال عمرك ان شاء الله. طال عمرك.